الكريسه ديالكم، راهو نتوما اللي راكم تعانيو يا رب، راهو نتوما اللي راكم تسوفريو، ماشي امير ديزاد يا طنوة. يا ربكم نتوما اللي راكم تسوفريو يا رب، يا نتوما اللي ما لقيتوش عشاء عليكم، وانتوما اللي راكم تعانيو مع ولادكم، يا ولادكم هما اللي حرقوا في البوطيات يا ربكم، ماشي امير ديزاد يا الرب. وراهو قلبكم يا الرب، لا امير ديزاد لا سيطرة الشعب، يا حنا هما الشواكر، يا ولي راهم هنا في الجزائر هما الشواكر. انت راك تدور مع ستروا وتخلص اوروبوندا وتقول لي خرج، يا حنا كي نخرجوا نخرجوا وحدنا، وحنا ولاد باب الواد ولاد الجزائر complet 48 ولايه، وحنا وين نوقفوا يبدا الصف، ماشي اللي نتبعوك حنايا. وتحيا الشعب وبس. اخونا صح. الله اكبر. واحد شاري يقول لكن لا امير ديزل هادو كاع خالصين. انت ما علاش راك نسقسيك حاجه انايا، هذا امير ديزل شكون راهو يعطي له في الدواسه؟ نتايا انايا شكون بيناتهم يا النوايا؟ يا كلش مطبوخ يا ربكم، كلش مطبوخ. انتوما اللي راكم تعانيو، خوتنا اللي حرقوا في البوطيات، وولادنا اللي راهم يعانيو في السبيطارات، ماشي امير ديزاد يا ربكم. حديروا لنا شقيقه يا امير ديزاد. هذا شفتوا الحكايه تاع علي لابوات، صراك شفت لي بيا علي لابوات، انا pour moi كيف كيف كي هو كي امير ديزاد، puisque راه دوار ويربح في الغش على راسو. حنايا كي نخرجوا نخرجوا وحدنا، لا كان لا امير ديزاد لا سيطوط لا والو، ماشي نتوما تضربوا في الكروفات وش وين. هذا ماشي تاع امير ديزاد ولا يعطينا الصحة الشعب. يشهدوا بهم مالا يا اخو. انا ربي سهل عليه هو. هما ما يشهدوا بهم، يهضروا به، ما تهضرش به يا انا اخو. عندي طريقه في النظام. ما تحكيش به مالا يا اخو، امرته راجل. من ولا.